المقادير بقى سهلة وبسيطة. كوباية من السكر، كوباية من الزيت، كوباية من الحليب، 3 بيضات، فانيليا، معلقة خل. ده كله اللي انا حطيته هنا اهو، نفس المعيار. انا عن نفسي عيرت بالطبق الصغنوني ده. اي حاجة عندك، اي حجم كوباية عندك استعمليه، المهم ان هو يكون واحد في كل المقاسات بتاعتنا. هحط دلوقتي برضو معلقتين من الكاكاو، ادي 1.5 كده عشان خاطر المعلقة كبيرة. هحط بقى، هاخد كده ربع معلقة من القهوة سريعة الذوبان، وكل ده على الخلاط. وهنا بقى 2.5 من الدقيق المنخول، وعليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر. انا استعملت الكيس كله. وهحط طبعا رشة الملح، اديهم تقليبة كده كويس. ايه دي يا بنات، بصوا ما شاء الله. انزلي بالخليط كله وقلبيه كويس قوي، بسم الله ما شاء الله. بصوا، ويبقى بالشكل ده. تتاكدي كده ان مش داخلها فقاعات من الهواء، وبقت ناعمه معاكي كده، ما فيهاش كلاكيع من الدقيق. يلا بينا على اي صينيه يا اختي عندك، وصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. الفرن سخنه وشغال على درجه حراره 180، واحنا بنبدا في الكيك بتاعنا. ضروري تخبطيها كام خبطه كده، يعني في الارض جامد، عشان خاطر تديكي الشكل ده، تبقى كلها كده سوا واحد على الفرن. الكريمة اللي هنحطها على الكيك، انا عندي نوتيلا. اخد كده تقريبا ربع كوب. والله عايزة تكتري براحتك، عايزة تقللي براحتك. ممكن تستبدليها بشوكولاتة او كاكاو. عندي هنا علبة قشطة اهي. هقلب النوتيلا مع القشطة كويس بالشكل ده. اوه الحمد لله، طبعا انا وفرت عليا الوقت وعملتها بالهاند بلندر كده، عشان ما اقعدش يعني اعمل بالمضرب. بصوا بقت عامله ازاي. بتعملي ايه؟ هتلحسي ايه يا نهاري؟ عايزه مني ايه؟ ابوس ايدك خدي. بصوا لازم هتبوس ايدي. ابوس ايدك خدي واطلعي بره. مش هبوس. لا واطلعي بره، اتفضلي. متبوسيش ايدي. طب اتفضلي اتفضلي خلينا نكمل الفيديو. هديمة اللذات. ادي يا بنات، ده الكريمه اللي انا هحطها على الكيك. بصوا عامله ازاي ما شاء الله. هي تحس ان هي كلها نوتيلا، طبعا نوتيلا وقشطه، قشطه لباني. فبصوا عامله ازاي. بعد 20 دقيقه فتحت عليها، اختبرتها لقيتها لسه، رحت خليتها كمان 25 دقيقه، فطلعت معايا بالشكل ده. بعد 25 دقيقه بالظبط في الفرن تعملي كده اهو، تلاقي السكينه كده نضيفه، ولا الخله ولا اي حاجه، تبقى خلاص كده ما شاء الله. بصوا شكلها ما شاء الله. هي سخنه اهي لسه طالعه حالا. انا عملت هنا يا بنات تعديل ايه، بصوا هتلاحظوا ان هي لونها فتح شويه. انا لقيتها بعد ربع ساعه كده وهي الكيكه في الفرن، لقيتها تقلت قوي. طبعا النوتيلا مع القشطه اللباني تقلتها جدا، فزودتها بس نص كوب حليب، بقت خفيفه شويه بالشكل ده. بصوا بس طعمها في منتهى الجمال. هنسقي بيها على طول وهي الكيك بتاعنا سخن. عملت لها فتحات كده بالسكينه، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الجمال. نزلي كل الكريمه بتاعتنا دي كده عليها، غطيها بيها. دلوقتي هتتشرب بقى تاني عشان انا عامله كتير. بصوا ما شاء الله، اول ما تتشربها هحط تاني، بس لازم بقى تبرد تماما. بصوا تعمل هنا فقاعات اهي، بتبتدي ان هي بصوا تشرب ازاي. بصوا ما شاء الله، جميله جدا وسهله ومقاديرها بسيطه زي ما انتم. ولادي اللي مستحيل يخلوا حاجه على حالها، بطلعها من التلاجة ما كملتش لسه. طبعا الكريمه اللي احنا عملناها بصوا مسكت ازاي وتشربتها ازاي. بصوا بقت عامله ازاي، كأنك عامله جاتو. بصوا الاذى، طالما في عيال وفي كيكه شوكولاته في التلاجة مستحيل تقعد. ده انا كمان بالزعيق لولا ما لحقتها. بسم الله الرحمن الرحيم. نطلع كده، انا كنت مقطعاها
ودخلتها في التلاجة. نجيب السكينة احسن لانها مسكت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي قطع طلع غلط، الله يسامحكم. الله يسامحكم. اكيد في كل بيت ولاد زي ولادي. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني اكيد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بسم الله، بصوا منظر الكيكه عامله ازاي. اتشربت الصوص الكريمه اللي احنا عملناه وطعمها ما اقولكيش. بصوا عامله ازاي، ظلماها الكاميرا والله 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 ظلماها. بسم الله. بصوا يا بنات، بصوا يا بنات عامله ازاي، ما شاء الله خفيفه جدا ومش تقيله خالص. بصوا المنظر وانتي احكمي بنفسك. ما يتقالش عليها كيكه خالص، يتقال عليها قطعه من الجاتو. بصوا جميله قوي، جربوها كده ان شاء الله تعجبكم جدا جدا.